السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال، نتوما وعائلتكم وكل ما عز عليكم. غبرت عليكم البنات 3 شهور هادي، ما بقيت رميت حتى فيديو. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هنايا البنات صورت معكم هاد la vidéo، يعني شوية في داري وشوية عند الوالدة. هنايا كما كتشوفوا جمعت داري البيوته وبيت ندخل الكوزينة ندير معكم الغديوه اللي بسيطة وسهلة. وانا من تنحمق على شي حاجة اسميتها الدجاج في الفران مع الخضيره مع بطاطا مثلا وهكا وبصيله. كما كتشوفوا قطعت البصيله هكا طويلة، والبطيطه هكا درتها دويورات. ايوا صافي، انا déjà دايرة مرقده الدجاج، راكم عارفين البنات، شوية القزبور، معدنوس، سكينجبير، الخرقوم، الابزار، شوية ديال الهريسه، الثومه، شوية مليحة، شوية البصير. صافي هنايا البنات الصراحة الا هكا كنت مزروبه ولا عندي شي حاجة، يعني بغيت نتقدى شي حاجة او لا عندي بناتي بغيت نجيبهم من المدرسة، دغيا كندير هاد الغديوه خفيفة ودغيا البنات كطيب. صافي كندير كلشي في دقه واحدة، كنشرمل داك الدجاج مزيان. صافي كنحطو هنايا فسميتو، كنديرو فوق ديك الخضيره وديك la sauce اللي بقات كنديرها هكذا فوق من البطيطه، وشوية الزويته، يعني هكا خويط ديال الزويته. صافي ومن بعد صافي ما باقيش البنات كنزيد لا ما لا حتى شي حاجة. ديك هكاك ديك الدغيميره باش درت باش شرملت الدجاج هي اللي كنروي بها ديك سميتها ديك البطيطه. صافي انا واحد شوية خويط ديال الزويته بلديه. صافي وغادي نغطيها بورق الزبدة وندخلها البنات الفران. صافي دغيا الصراحة كتوجد، يعني ساعة هكا ساعة الا ربع. كندير هكا هنايا كما كتشوفوا. هنا ما عنديش البنات الالومنيوم، عندي غير الورق ديال الزبدة. الصراحة حتى هو زعما مزيان، كندير هكا فوقو شي بحال شي غطاء او لا يعني شي حاجة اللي كتقدر. صافي هنايا البنات بعد ما خمر ليا الخبيز راه عجنتو قرصتو. صافي هنايا البنات خبيزات هذا بالقمح الكامل. انا البنات ما يمكنش ليا نعجن الخبز بلا القمح الكامل الصراحة، وهكا تكون نخاله وداك الخبز هكا حرش، يعني كيكون الخبز زوين وعلى المصيرنات نيت ديالنا وعلى مصيرنات الوليدات. صافي هنا بعد ما طابت الغديوه، اللهم لك الحمد، اللهم اديمها نعمه. ايوا صافي هنا البنات بقاو معايا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو، وغادي تشوفوا معايا واحد الكيك ديال التفاح اللي الصراحة غزال. وهاد الايام الصراحة التفاح راه موجود، الصراحة كتجي زوينة ومقادير يعني بسيطة ودغيا حتى هي كتوجد. وسميتو هنايا البنات كما كتشوفوا غادي نعطيكم المقادير ديال الكيك. هنايا البنات كما كتشوفوا عندي 4 التفاحات كبار دايرين، قطعتهم يعني هكا بحال الاصابع طوال، 2 بيضات، كاس ما عمرش ديال الزيت، كاس ما عمرش السنيده، كاس ما عمرش الحليب، وكاس ديال الياغورت هكا من نكهة ال vanille، وقريصات الملحة. ايوا البنات وخماره وحده والدقيق حسب الخليط. يعني ما بغيتش نقول لكم زعما العبار هذا ديال اسميتو ديال الدقيق، حيت كل واحد وكيفاش الطريقة ديال الدقيق اللي عنده، يعني كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش، يعني عينكم وميزانكم ما يكونش الخليط ديال الكيك هنايا يكون ثقيل، الصراحة يكون خفيف. صافي البنات هنايا كما كتشوفوا خدمت بالطراب الكهربائي، يعني كل وانا بعض المرات الاغلبية الاوقات تنخدم غير بالطراب اليدوي، غير هكا بغيت نطربها دغيا عندي ما نقضي. صافي ايوا هادشي اللي كاين البنات. هنايا صافي كندير المقادير، يعني السوائل، كندير البيض، ندير السوائل. هنا البنات راه حتى تغدينا مور الغدا، قلت نوجدها هكا ياكلوها البنيات لل goûter. صافي الصراحة دغيا حتى هي كتوجد. وهنايا راه سميتو. عندي نيت واحد العجينة ديال المسمن راه عجنتها وخليتها هكا كترتاح قبل ما نصاوب الكيك. عجنتها خليتها هكا في بلاستيكات ترتاح، يعني درت شوية الملاوي وشوية ديال المسمنات مربعين هكا. تندير هادشي بكمية هكا شوية، يعني اللي تقدني في الاسبوع كامل. بنياتي كيبغيو هكا المسمن. صافي تنوجد داكشي، كنخشي هكا في ال congélateur تنبغيه ونعاود نخرجو. ايوا هادشي اللي كاين البنات، بقاو معايا ان شاء الله حتى الاخر الفيديو. هنايا بعد ما خلطت الخليط زدت القياس ديال الدقيق وخماره وحده. صافي هنايا شديت ال moule ديالي دهنته وبواحد شوية يعني تزيد ماشي بزاف، ودرت هنا ورق الزبدة حيت ما بغيتش هاد الكيك، يعني ما بغيتوش يجي هكا يلصق ليا مثلا مع التفاح، تنبغي هكا يكون اسميتو يجي هكا داك الورق الزبدة تيهز ليا على الكيك ما تيخليش يلصق. صافي هنا كما كتشوفوا بعد ما كبيت الخليط كنستف هنايا التفاح كامل. هنايا الصراحة بغيتها تكون انا عامرة بالتفاح، الصراحة جات غزاله يا البنات. تنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد المقادير، والصراحة كتجي معلكه. صافي هنا بعد ما استفت التفاح ودرت واحد المعلقة ديال سكر سنيده وواحد ال vanille هكا كما كتشوفوا، غير باش يجي داك التفاح يعني كيبان caramélisé، تيجي الصراحة زويون. صافي هنايا غادي ندخلها الفران، يعني طيب على عافية اللي تكون مهيله، يعني نديرو غير هكا من تحت تطيب ونحمروها مزيان على وجهها. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا الشكل ديالها، الصراحة داك السكر سنيده راه تيرد فيها واحد القرمشه مع التفاح كيتواتاو بجوج. صافي هنايا راه هنا كما كتشوفوا راه دخلتها الفران، انا درتها بنات ديال الضو ما درتش ديال الغاز، كنت ديك الساعة سميتو يعني صافي دغيا يسرت هكا الامور. وها هو الشكل النهائي ديال الكيك، كيجي الصراحة غزال وتيجي محمر وزوين، وداك التفاح يعني تيبقى الفوق ما كينزلش لتحت. هنايا شديت واحد هذا واحد شوية ديال ال confiture ديال هذاك المشماش، صافي ودهنت داك الوجه. الصراحة كتجي كيكة معلكه مع داك الخليط ماشي ثقيل، كيجي هكا خفيف، وداك الكيك تيجي soufflé. تنتمنى البنات ان شاء الله تجربوها نتوما كما كتشوفوا. الصراحة دغيا البنات يعني كتجي خفيفة دغيا كتكال. وهنايا بعد ما ساليت الكيك ديت المسمنات دياولي طيبتهم. صراحة هاد المقيله اللي عندي البنات تتهز، يعني راه دوك يعني 5 حتى 6 ديال المسمنات والمليويات دغيا كتسربيني، دغيا كنكمل، يعني واخا ديري كمية كبيرة كتلقاي راسك دغيا ساليتي. صافي هنايا طيبت المسمنات، مشيت للملوي هنايا طيبته. كاين اللي يعني كاين اللي ما كثرتش ليه زعما الطياب، درت ليه الطياب يعني اللي هو عادي. صافي هنايا البنات الغد ليه كنت مشيت عند الوالدة، لقيت الاخت ديالي نيت حتى هي موجده مسمن، دايرة الملوي الحمد لله اللهم اديمها نعمه، ودايره الكيك هي ومرت خويا. مرت خويا صوبت الكيك الصراحة جا غزال. وهنايا عاود عرض اخرى، خويا الاخر حتى هو عرض علينا الله يكبر به هو ومرته وخلي ليه وليدو. الصراحة عراضه دازت غزاله وفي المستوى وداك الشيء منظم ورويقي. مرتو تبارك الله ما عندي ما نقول. امينه الغزالة الله يحفظها ويخلي لها صحيحتها. هنايا داروا لينا البنات الطنجيه الدمناتيه مخضره بالشريحه وبالتمر، الصراحة روعه ما نقول لكمش، يعني البنه يعني قليله البنات اللي غادي يعرف ديك التبزيره هكا الدمناتيه. الصراحة مجموعة ديال العطور تيطحنهم هكا العطار، معروفة عندنا ديك التبزيره، الصراحة كتكون سخونة في البرد. وهنايا راه داروا جوج طويجنات، واحد سربه عند العيالات وواحد عند الرجال. وتنقول لخويا عبد الحق تبارك الله عليك على البريريد ديال خدنجال، جا في قمة الروعة.